بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم. الآن أمر إلى الخاصية الثامنة من خصائص الدرس الناجح، وهذه الخاصية تسمى بخاصية حوارات الدرس المؤسسة للمعنى. زين ستيفند unterricht Gespräche. يتعلق الأمر بخاصية أساسية إذا توفرت في درسك توفرت فيه جودة الدرس الناجح، وهي خاصية الحوار. إذ فقط بالحوار، خصوصا عندما يتعلق، خصوصا إذا كان الحوار ماذا أقصد به؟ الأمر يتعلق الآن فقط بالمواد ذات الطبيعة الأدبية أو علوم الاجتماعية، بل حتى في العلوم الدقيقة يحتاج الطالب أو التلميذ إلى أن يتحاور مع الأستاذ. هناك في هذا المجال حتى وليس جديدا، بل ابن جماعة وابن سحنون والغزالي وغيرهم أتوا على هذه النقطة الأساسية وذكروها، حتى أن أشكال أنواع أسئلة الطلبة ناقشوها كيف يجب أن نتعامل معها، وليست جديدة. نعم، البيداغوجيا المعاصرة وعلوم التربية تؤكد على هذا العنصر. فكما قلت، فقط بالحوار ننتج المعرفة، نبنيها في الذات التي أمامنا، أي ذات هذا الطالب وهذا التلميذ. بالحوار نشاركه في تحليلها وفي تفكيكها. بالحوار يعمل هذا التلميذ وهذا الطالب على تقليبها على أوجهها المختلفة ومن زوايا متعددة. وكل فعل تعليمي في أي قسم لا يستحضر هذا الآخر في عملية البناء، هاته يعني بناء المعرفة، يكون قد أخل بأساس بيداغوجي مهم وجوهري مبني على أسس علمية تلامس علوم التربية في مجملها. ليست هناك معرفة فوقية، بل حتى إذا ما تحدثنا عن المعرفة الفوقية وهي المعرفة الإلهية، الله سبحانه وتعالى أوجد فيها الحوار. وإذا ما راجعتم كتاب الله فستجدون فيه أشياء وآيات كثيرة تدل على جانب الحوار، لأن بالحوار نتعلم. وإذ تقول وقال ويقولون وقال الله، وكل قال هذه تشير إلى نوع من الحوار. قصص القرآن كلها حوار، حوار الله مع الملائكة، حوار الله عز وجل مع الأنبياء، حوار الأنبياء مع أقوامهم، كلها الحوار كلب لعملية التعلم وعملية إيصال المعرفة. إذن عدم في أي فصل دراسي في أي قسم معنى ذلك أن هذا القسم مخروم، وأنه لا يستجيب لعنصر أساسي من العناصر البيداغوجية، وهو الحوار. لأن الحوار فيه استحضار للآخر الذي يقع عليه فعل التعليم. لا وجود لسلطة الأستاذ فقط أو سلطة المعرفة، وبسلطة الأستاذ والمعرفة نقمع. لا، التعليم يتعارض مع القمع، ولكنه يحتاج إلى الضبط. وليس كل ضبط قمع، وليس كل قمع ضبط، بينهما خصوص وعموم على رأي الأصوليين. بمعنى، عندما أضبط قسمي ولا أهضم فيه حق الآخرين، وأنضبط بضوابط معينة أوضحها لطلبتي وتلامذتي، أنا ذاك أضبط. ولكن عندما أقمع تشهيا وتحكما، فإن هذا يعارض المبادئ الأولى والأساسية لأي فعل بيداغوجي. كيف أقف أنا كأستاذ على مدى استحضاري أنا لخاصية هذه الخاصية في درسي؟ أزودك بالأسئلة التوجيهية التالية. السؤال الأول: هل تقوم أصلا بحوارات داخل القسم أو داخل المدرج؟ ثم إذا كنت تقوم بها، هل تعمل هذه الحوارات داخل القسم، أي النقاش التعليمي، على ربط المعرفة المحصلة
بالمعرفة التي هي بصدد التحصيل، لأن الطلبة أو التلاميذ تكون عندهم معرفة دخلوا بها إلى القسم أو إلى المدرج، ما يسمى كذلك بالفورفيشتنيس، الفهم القبلي لكل موضوع معرفي. هل أستحضر، وهذا داخل في التشخيص الذي ذكرنا في الخاصية، في إحدى الخاصيات، خاصية الدعم بالخصوص، الدعم الفردي. هل أقوم باستحضار بربط المعرفة المحصلة بالمعرفة التي يعملون على تحصيلها أم لا؟ يعني الحوارات يجب أن تنطلق مما هو معروف إلى ما هو غير معروف، ليكتشف هذا الطالب وهذا التلميذ المجهول من المعرفة بالنسبة إليه. هل يتم ربط المعرفة بالسياق المعيشي للتلميذ أو الطالب؟ نحتاج في الحوارات إلى أن يعيش التلميذ أو الطالب المعرفة، أن يعايشها، ولا يمكن أن يعايشها إلا إذا كانت جزء من واقعه المعيشي. لا أن نعيشه في الميتافيزيقا، لا، بل يجب أن يعيشها كواقع، أن نستدل له من واقعه، من حيه، من بلده. هكذا تصبح المعرفة منزلة على الواقع وتصبح ذات نفع. وهل يتم استيعاب أهمية ذلك من طرف التلاميذ؟ عندما تأتي بأمثلة واقعية يجب على التلاميذ أن يستوعبوا، والطلبة أن تدلهم على لماذا تأتي بهذه الأمثلة من هذا السياق ومن هذا السياق ومن هذا السياق وليس من سياق آخر، لأنها ربطها بالواقع ينتج معرفة جديدة مرتبطة بالواقع، وربطها بالخيال لا ينتج لنا معرفة نافعة ومرتبطة بواقعنا. ثم هل يستطيع التلاميذ أو الطلبة استحضار وتوظيف تجاربهم وأحاسيسهم ومواقفهم؟ هل تسمح لهم بذلك؟ أولا لأنك عندما تفتح باب الحوار والنقاش في مواضيع معينة، فإن التلاميذ إما أنهم سيرددون ما تقول أو ما تحب أن تسمع، أو أنهم سيستحضرون تاريخهم وتجاربهم وأحاسيسهم في هذه المعرفة، وهذا هو المطلوب في التعليم، وأن تصبح المعرفة جزء من الأحاسيس، والأحاسيس جزء من هذه المعرفة لكي تتلبس بالشخص ويتلبس بها وتنتج لنا في آخر المطاف علماء بسياقات إنزال المعرفة. هل يتم البناء على أسس معرفية صلبة والحجاج بها أم لا؟ إذن عندما أفتح الحوار، هل الطلبة والتلاميذ يحاججون بمعرفة منطقية موضوعية أم بالهوى والتحكم والتشهي؟ هنا يتعلم الطلبة والتلاميذ عن طريق الحوار أن الأحكام تنقسم، إما أن أحكام مبنية على أصول علمية حجاجية منطقية، أو متشهية متحكمة مؤدلجة وكفى. هذا أمر يجب أن يستوعبه وأن يقبل الطلبة والتلاميذ في آخر المطاف أثناء حواراتهم النتيجة التي وصلوا إليها أيا كانت، ولو كانت لا تتماشى مع ما يعتقدونه أو ما يظنون أنه أو ما يميلون إليه. هل يتم بالنسبة إليك، هل تعمل على تحفيز التلاميذ والطلبة للإتيان بعناصر جديدة خاصة بالموضوع؟ ليس الجديد ما تأتي به أنت كأستاذ فقط، ولكن الجديد هو كذلك ما يأتي به الطالب والتلميذ ولو من وجهة نظره أثناء النقاش، لأنه يعمل من خلال وجهة نظره على تعميق الفكرة والدفاع عن فكرته. وكذلك نعمل جميعا على تحويلها ديداكتيكيا بربطها بمواقفهم. هل نعمل على ذلك أم لا؟ إذا كنت لا تعمل على ذلك فاسأل نفسك كيف يجب لي أن أعمل وأن أطور ذاتي في هذا المجال. هل يتم في الدرس تبادل المعرفة بين الطلبة والتلاميذ أم هناك أستاذية فيما بينهم؟ الأصل أن جو الحوار يفتح باب تبادل المعرفة ويعرف الجميع بنسبية ومحدودية الحقائق المعرفية، خصوصا في مجال العلوم الإنسانية. حتى في مجال العلوم الدقيقة فإن هناك مستجدات وجب أن يعي الطالب بأننا لست بإطار دوغما أو دين يعبد، ولكنها معارف تتطور بتطور الإنسان. ثم أثناء نقاشك وإدارتك للنقاش هل تستعمل طريقة واحدة أم أنك تستعمل طرق متنوعة لإدارة النقاش بين الطلبة فيما بينهم وبينك وبين الطلبة؟ إذا كنت تستعمل طريقة واحدة فإنها تصبح طريقة مملة، وعليك أن تتعلم كذلك كيف تدير النقاش بطرق متنوعة.
هذه بعض الأسئلة التي توجهك وتساعدك على أن تتحكم في هذه الخاصية الأساسية، أي خاصية حوارات الدرس المؤسسة للمعنى. بمعنى أن درسك، أن الحوارات التي تجريها داخل فصلك أو داخل مدرجك يجب أن يكون لها هدف تأسيس معنى، تأسيس المعنى الذي يجب أن ننضبط إليه، أو الحقائق التي يجب أن نصل إليها. أقول ما تسمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.